أحبابي في الله، في هذه الدقائق المعدودة أحب أذكر نفسي وإخواني بفضل الله عز وجل علينا، أن الله عز وجل قد مد في أعمارنا وقد جعلنا ندرك هذه الأيام العظيمة، أيام 10 من ذي الحجة. يا إخواني، من عظم هذه الأيام قال جل وعلا: والفجر وليال 10. وقال ابن كثير: وليال 10 هي أيام 10 من ذي الحجة. يا إخواني، ومن فضل الله عز وجل أيضا علينا أن الله عز وجل قد ضاعف في هذه الأيام الأجور، العمل الصالح فيها يضاعف من الله سبحانه وتعالى. قال عليه الصلاة والسلام: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام 10. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله ونفسه ولم يرجع بذلك بشيء. فمن أجل ذلك نسارع ونسابق إلى الأعمال الصالحة. الله سبحانه وتعالى في كتابه يحثنا أن نسابق إلى هذه الجنة. قال سبحانه وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. اللهم اجعلنا من أهل التقوى. ومن الأعمال التي يسارع بها الإنسان قال عليه الصلاة والسلام: من حج ولم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. وأيضا من الأعمال التي يسابق بها الإنسان في هذه الأيام أن يقرأ كلام الله عز وجل. وإذا قرأ الإنسان كلام الله عز وجل فإنه يتاجر تجارة عظيمة لن تضيع ولن تبور مع كلام الله عز وجل. الله سبحانه وتعالى يقول: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.